لو السيلز بيرسون اللي هو بيقول لك بيع لي القلم، قول له اشرح لي القلم. ما احنا اتفقنا هنا، هو لو بياع بقى وفاهم وشاطر، هو مش عايزك تبيع له القلم على فكره، هو عايز يعرف ان انت عندك القدره على ان انت تتكلم. بصوا، هو انترفيوهات السيلز دي بتبقى مضحكه شويتين. يعني انا بس عايز ابقى فاهم بناء على ايه اتش ار، مع كامل احترامي لكل الناس بتوع الاتش ار، ازاي بينترفيو حد مش في نفس المجال بتاعه، بيساله في السكيلز. في فرق ما بين ان انت تسالني انا خريج ايه وعامل ايه. المفروض اللي انا فاهمه واللي موجود في الشركات المالتي ناشونال والشركات الكبيره كلها، ان الاتش ار ده بيكون فيرست راوند، او يعني بيعمل الفيرست انترفيو، بيشوف ان الشخص اللي موجود قصاده ده هو شخص فقط دوره ان هو يبقى كواليفيكيشنز بتاعته كامله، يعني خريج كليات معينه، عنده شهادات معينه، بيتكلم لغات معينه، سابقه الاعمال بتاعته في المجالات اللي ليها علاقه بالشغلانه اللي هو بيتقدم لها، وبينتهي دور الاتش ار. اعتقد موضوع ان انت خد بيع لي القلم ده اللي ابدعوا الجماعه بتوع الاتش ار كنوع من انواع ان هم بيجودوا عشان يسهلوا على السيلز تيم ان هو يعمل. طيب، فلو الاتش ار هو اللي بيعمل كده، سيبه وقوم. دي نصيحه، دي شركه هتتعبك وهتتعبهم ومش هتوصلوا مع بعض لاي حاجه. لكن لو السيلز بيرسون اللي هو بيقول لك بيع لي القلم، قول له اشرح لي القلم. ما احنا اتفقنا هنا، هو لو بياع بقى وفاهم وشاطر، هو مش عايزك تبيع له القلم على فكره، هو عايز يعرف ان انت عندك القدره على ان انت تتكلم. خلي بالك، البياع مش مغسل وضامن جنة. مهما كان البياع شاطر ومهما كان اشطر بياع موجود في الدنيا، هو بيفشل اكتر ما بينجح. يعني هو مش بيبيع كل حاجه في حياته، يعني مش كل بيعه بيخش بيجيب فيها جول، بيحقق كتير وربنا بيكرمه وبيبقى عنده تارجت وبيوصل له، كل ده كلام جميل جدا جدا جدا. لكن اكيد مش المقياس ان هو بيع لي القلم ولا بيع لي الشنطه ولا بيع لي اللابتوب، ولا ازاي ان انت تقنعني اشتري الموبايل دوت او ما اشتريش الموبايل ده. لو هو هيبدا يكلمك تكنيكاليتيز وهيبدا يكلمك وعايز يشوف ان انت عندك السكيلز، الموضوع ما هوش ان انت هتبيع القلم، الموضوع ان انت هو عايز يشوف جرأتك وثقتك وبتحاول تقنعه ازاي. ابدا وري له بقى فرستك، ابدا وري له والله انا شايف ان حضرتك ما معكش اقلام، انا شايف ان الاقلام اللي موجوده مع حضرتك دي كلها مثلا اقلام ما فيهاش نفس الاوبشن اللي في القلم بتاعي، انا شايف والله ان الكوليكشن اللي حضرتك محتاجه دلوقتي، انت واضح ان انت عندك ذوق في الاقلام، فانت هتاخد بالك ان القلم اللي انا ببيعه لك ده شكله ايه او مختلف في ايه، او تعرف ان الاقلام ديت هي معموله سيجنتشر معين، او طالع لها براند معين، او طالع لها احبار معينه مستخدمه مش عامل ازاي. ابدا كلمه في الفيتشر، هو عايز يعرف انت ازاي هتلاقي ماده من اللا ماده، انت ازاي هتطلع كلام من لا شيء. لو هو مش هيديك بريف عن القلم، لو هو مش هيشرح لك القلم، قول له طب اديني بريف، القلم ده ليه مهم، القلم ده سعره كام، طب السوق اللي احنا بنبيع فيه، هل الناس اللي احنا بنروح لها دي كلها بتشتري اقلام بس ولا بتشتري اقلام وكشاكيل ومساطر، هل احنا ينفع نبقى بنعمله كومبو، هل القلم ده بيتباع لوحده ولا ينفع ان احنا نبقى بنحط معاه بطاطس وكولا مثلا. يعني لازم نبقى احنا فاهمين ان هو الراجل مش بيتست قدرتك على ان انت تبيع القلم، هو بيتست قدرتك على الاقناع، قدرتك على ان انت تنتج من غير معلومات. وده في حد ذاته ما هوش غلط، بس ما هوش اصح اسلوب. ومش البيع كده، مش البيع المقصود منه بيع لي القلم، لا، افهم الاقلام دي عامله ازاي، خطوط انتاجها شكله عامل ايه اللي مختلف عن القلم ده عن اي قلم تاني موجود في السوق، ساعتها اقدر ان انا ابيعه لك. الترابيزه دي مش للبيع، الترابيزه دي هي سيجنتشر، هي جزء من شخصيتي وجزء من حياتي وجزء من الفيديوهات بتاعتي. انا ما اقدرش استغنى عن الترابيزه ديت ولو بمال قارون. انت واضح ان الترابيزه كل ما انا بتتكلم انت بتعوزيها، انا مش ده هدفي خالص، انا هدفي ان انا مش هبيع الترابيزه، الترابيزه دي ما هيش البيع. بالمناسبه ساعات كتير قوي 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 ان انت تعمل عكس اللي بيطلب منك يحقق الهدف بتاعك. انا مش جاي ابيع لك الاقلام، انا مش جاي ابيع لك الترابيزه، انا الترابيزه دي والله يا فندم بتباع. كم مره حد فيكم دخل كده معرض او دخل مكان وجي يقول له والله شكل المكان، يقول له والله محجوزه يا فندم، والله لا اصل الترابيزه دي متباعه خلاص. اول لما بيتقال لك انها متباعه انت بتروح تقف جنبها وبتبدا تشبط فيها وبتقول هي طب متباعه بكام؟ طب انتوا ما بتعملوش غيرها؟ طب انتوا ما عندكوش زيها تاني؟ انتوا مش عارف صح ولا غلط؟ على فكره، طب خلينا اشوف لك بقى في المخزن، على فكره ده بياع شاطر، اللي عمل فيك المغرز ده بياع شاطر، ان هو جه قال لك والله لا يا فندم والله دي كانت اخر قطعه والحمد لله خلصت. طب ازاي؟ طب انا كنت محتاج حاجه زي كده. انت بتبدا تشبط فيها، تبدا يقول لك طب خليني بقى ادور في المخزن، طب خليني اعمل مكالمتين تليفون، طب خليني مش عارف ايه. بس هو وصلك لمرحله ان انت هتتقبل سعر خزعبلي